نهار اليوم صحة عيدكم، مزين نهار اليوم مبروك عيدكم. السلام عليكم الزوف الاول، ان شاء الله la vidéo تاعي تلقاكم بخير وعلى خير. اليوم ندير لكم الوصفة بوسو لا تمسو، معروف هنا في الجزائر، c'est-à-dire الحلوة تاع ال confinement، ما تبوسو ولا تمسو. نضحكوا شوية، هذا لايقة بهذا ال confinement. donc انا ما نديرها على الطريقة التقليدية، c'est-à-dire بالكيله. انا نقي نخدمها بالكيله. عندي وصفه اخرى بسمن، ومن بعد كاش نهار نديرها لكم. ندير لكم طريقه سهلة، ندير بالمارغرين. عندي كيلو مارغرين، يعني هذا الكاس 250 غرام، l'équivalent هذا تاع الكاس تاع 240 مليلتر كيف كيف. اذا عندك بواطه قيسي كلش بالبواطه. عندي كيلو مارغرين، سكر glace ما ديريش بزاف، درت جوج مغارف برك، كيلو بيض، كيلو بين الجنجلان والكاوكاو، لازم يكون محمصين. الكاوكاو والجنجلان يكونوا محمصين. عندي كيلو بيض، 250 غرام مارغرين، يعني كيلو تاع مارغرين، كيلو تاع نصف الكاوكاو والجنجلان محمصين. عندي جوج مغارف كبار تاع سكر glace، نصف paquet خميره كيميائية، وقشور ليمون وشوية فانيلا. دعوه قبايلي. انا نبوسو لا تمسو وين سكر glace. خدمة الطريقة التقليدية. الكيله، الكيله المارغرين يعني 250 غرام، وين ياخذ يرفد ما تصفصيت يرفد 200 200 الازل الكيسيين يرفد. donc ما كيله مارغرين، كيله ملالين، الكيله ازقن غير الكاوكاو الجنجلان، الزان الكاوكاو اللي غادي يزط هذه الا قد تحب الزغبيه باش غادي يبنين الكاطو. سعير تسنيت غنجاوين السكر، سعير قشران القارص، ازقن paquet la levure وحيد شي طوح la vanille، الفرينة bien sûr. نكيا غاد commencer ادروي هكايا السماره، pardon يدي قشر. غاد commencer غاد نروي مع ال mélange مثلا la levure حاول غالا باش وتمكنت وفتسر نتا داخل ال four باش ما يطلقوش، ما ينطلقوش داخل ال four، parce que ال four يكون سخون باش ما يوليش ما ما يجيوش plat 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 voilà، يديو شادين رواحتهم. نديرهم مقروطات، اذا حبيتو من ديرهم des boules، تقدروا ديرهم des boules وترمديهم بسكر glace. انا ن préparer نديرهم بال sirop، بصح نديرهم بالمزهر، شوية مزهر وسكر glace اذا حبيتي. اذا حبيتي ماشي هذاك ال goût تاع المزهر، نديرو un sirop هكذا، un sirop نديرو sirop بكاس كاس سكر كاس ماء هكذا، نديرهم فوق النار يغليو après 10 minutes، même pas 10 minutes نحيهم، ندير لهم شوية la vanille و نديرو فيهم المخروط تاعي، نخليهم يقطروا ومن بعد نديرهم في سكر glace. انا ندير la farine parce que la margarine تاعي راهي باردة، نسيت ما درتهاش، ما نحيتهاش في الفريجيدير من قبل. ما نديرو لا مايزينا لا والو، هذه طريقه تقليدية ما نديروش فيها مايزينا، هذه هي الطريقة تاعي. voilà كاينين بزاف وصفات خرجوا، كاين بال flan، كاين بالقارص، كاين بال jus de citron، كاين اشكال والوان تاع بوسو. بصح انا هذه هي الطريقة تاعي، نديرها بالكيله تاع زمان. حلوة بوسو لا تمسو من الزمن الجميل. voilà نديرها بالكيله. عندي الاخرى ما نديرولهاش البيض، تجي كيما الغريبيه ومن بعد نديرها لكم. هذيك تاني تجي شابه وتتقطع، تجي زكية. la pâte تاعي مازالها، هذه يحبوها الولاد. voilà نزيد لها la farine، toujours نستعمل هذيك اكروديو. ال paquet تاع 5 كيلو هذا اللي شريت، ال paquet تاع 5 كيلو. ما شاء الله كاين بزاف بزاف les marques خرجوا في الاسواق. خلاص normalement c'est bon، نكملها هكذا. نديرهم حرابش ونقطعهم قروطات. انا نكمل هكذا نجمع نجمعها bien نوليو. شوفوا la pâte تاعي واجدة كيفاش خرجت، شوفوا جات ما شاء الله. دوك نديرو حبوش نقطعوهم مقروطات. قلت لكم اللي حابة ديرهم des boules ديرهم كويرات صغيرة حجم 28 غرام، ديرهم des boules، ديرهم في ال four يطيبوا 180 درجه. ومن بعد كي يطيبوا ديرهم في ال sirop ولا هكذاك سخونين يدخلوا directement داخل، ديروا directement داخل ال sucre glace. انا نحب ندير لهم sirop باش يحكموا رواحهم. كاينين اللي يديروهم في ال jus تاع ال citron ثاني يجيو شابين. انا نحب تجي bombée الحبة تاعي، نحبها تجي bombée. voilà دوك نبدا. شوفوا la pâte، شوفوا parce que مازال ينفخوا، رايحين ينفخوا في ال four في الكوشة. ما نديرهمش بزاف كبار هكذا، نديرهم في ال four. انا نكمل نديرهم في سنيوه نطيبهم، نوليو نشوفوا كيفاش نديرهم sucre glace. بوصيله مسو تاعي راه واجد، قدمته هنا بقهوه حليب. شوفوا كيفاش جاني، جاني روعه، تجي مبسس. شوفوا كيفاش يجيني، راني باليد وحده. voilà شوفوا داخل كيفاش جاني. voilà ان شاء الله تعجبكم الطريقة تاعي. الى اللقاء في الوصفات القادمة ان شاء الله. صحة عيدكم à l'avance، صحة سحوركم، والى اللقاء. restez chez vous.